هاخد بقى كده الخيط اللي بعده اشتغل عليه برضو عقد مزدوجة، ما هو الخيط الثابت، واشتغل عليه. تمام كده. نفس اللي انا عملته بقى ده هكرره في الجزء ده كله، وهو هيبقى طوله 52 سنتي، طول العقد المزدوجة المائلة دي 52 سنتي، لحد ما اوصل الجزء ده اللي انا هشبك بقى بيه الخيوط. همسك اخر خيط عندي من ناحية الشمال كده، اعمل عليه عقد مزدوجة برضو بكل الخيوط، كأني بكمل الصف بقى عادي بالميل اللي انا ماشية بيه. تمام. هعملها مرتين عادي كأني بكمل الميل وبكمل الصف. يبقى طولها 52 سنتي. تمام. بعد كده هنعمل عقد مزدوجة بقى في الجزء ده برضو على كل الخيوط. خدت الخيط اللي طالع من جزء المعينات الأخير ده، وهشتغل عليه كل الخيوط اللي نازلة من العقد اللي هي المزدوجة المائلة دي. تمام. هاخد برضو آخر خيط على الشمال، هشتغل برضو صف تاني عقد مزدوجة، اخده برضو على كل الخيوط، اطلع منه كل الخيوط. هنلاحظ ان كل ما نعمل جزء في الجدارية الصورة بتبتدي تكمل شوية بشوية.